حشومه عليك يا حمزة والله. واش العشران، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم فيديو اليوم في احسن الاحوال. المهم الدراري، كنت جالس في الدار، طاحت عليا واحد الفكره. دخلت la chaîne ديال صاحبي توفيق ولقيتو قرب يوصل 1000 abonnés، ما بقى ليه والو، وحبيت نكون انا اول واحد اللي يحتفل به. ان شاء الله غنمشي دابا، غادي ن demander على كاطو وغنمشي السيبر غنصايب واحد الورقة وال plan كله على هذيك الورقه. المهم الدراري، خليكم معايا، ما تمشوش بعيد ان شاء الله وكملوا la vidéo كامل. قبل ما تبداو الدراري، ديروا j'aime هذا الفيديو وتابوناو في la chaîne. يلا خرج. المهم العشران، انا صيفط دابا الورقه، غنمشي ندير ال demande على الكاطو وتسنوا ال prank ان شاء الله. يلا. voilà العشران، الحلوى هي موجوده. خويا توفيق، اسمح لنا على ال prank، حنا غادي نحتفلوا بك au même temps غادي نخرجوها منك. اخويا توفيق، اسمح لنا بزاف. المهم العشران، غنمشيو نقادو دابا ال mise en place وغادي نوريكم ال plan اللي غندير. خويا توفيق، غير اسمح لي يا عشير، ما عندي. انا جيت دابا للدار، قاديت ال mise en place، قاديت كل شيء. المهم دابا غنشرح لكم étape étape. كيف ما كتشوفوا الدراري، ها هي الحلوى، المسائل، ها واحد كا قدامي اللي déjà احتفلت بها انا. voilà عشران، الورقة كيف ما قلت لكم الدراري، ها هي الدراري، فيها مبروك خويا توفيق 1000 مشترك على اليوتيوب. وهذا الشيء كامل غير مقلب. كيف ما كتشوفوا الدراري، توفيق غادي ندير ليه واحد المقلب اللي ما عمره غينساه في حياته. غادي ندير ليه باللي بحال اللي جات ورقة ديال الاستدعاء ديال التجنيد اجباري، وكنت انا الوالدة ديالو، ولكن الوالدة ما قدرتش تقراها، قالت لي انت قراها لي وعيط لي يجي عندك وشوفها. غادي نكتب في ورقة الدراري هنا استدعاء تجنيد اجباري، وغادي نخشي فيها هذه الورقة وغادي نعيط ليه en direct ونسمعوا نشوفوا la réaction ديالو ان شاء الله. وتوفيق غنخلعوه الدراري. المهم الدراري، بقاو معايا تشوفوا كيفاش غادي نقادوا الامور. كيف ما كتشوفوا، ورقة استدعاء تجنيد اجباري، حرر ب 18 4 2019، والامضاء هنا، السمية والكنيه. دابا غنخشيو الورقة هنا وغادي نعيطوا لتوفيق en direct وغادي تشوفوا ان شاء الله اشنو غادي يقول. معاكم ادم وياسين، هما اللي غادي يعاونوني في التصوير، حيت الشارجم ديال دار جداتي كيطلع على الدار ديال توفيق، وتماك فين غادي نتسناو توفيق ان شاء الله. شي كلمة للجمهور؟ تابوناو مع حمزة وتابوناو مع توفيق، وان شاء الله توفيق اليوم غادي يخرجوها منه. أدم. نفس الحاجه، تابوناو، like، partage، توفيق خرجوها منه هذا النهار. توفيق خويا، كلشي محلف عليك، ما عندنا ما نديرو لك اخويا. مشينا يلا فيها. عشرة، مشينا. دابا غنعيطوا لتوفيق وسمعوا la réaction ديالو من غادي نخلعوا بورقه ديال التجنيد. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، توفيق. oui حمزه. فين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ فين انت؟ دابا انا ماشي ديالك النمرة ما عندي. انا مرت الوالد اخويا. فين انت؟ بخير؟ هاني؟ ماذا اخويا؟ ما كاينش. صافي، ماشي مشكل. فين انت بعدا؟ هاني؟ انا اخويا الحمد لله، انا دابا سميتو دابا سوسو مع سوسو سفيان. انا مع واحد العربة نجي، علاش ما فيك ما كاينش. صافي خليتها تجي، صافي خليتها تجي. تقول لي يا حمزة صاحبي، واش كاين شي مشكل؟ انت صافي تجي. كيفاش تجي صاحبي؟ واش كتتفلى عليا يا حمزة؟ قول لي شنو كاين، قول لي. ما كاين ما نخبي عليك اخويا توفيق. oui. راه كنت دابا دايز قدام الدار عندكم، بان لي مقدم واقف مع الوالد عندك، عطاه واحد الجوا وما عرفاش تقراها، عطاه واحد الجوا وما عرفاش تقراه. ومن جيت نقرا انا، قالت لي ولدي عافاك قرا ليا، بان لي فيه استدعاء للتجنيد الاجباري. كيفاش كتفلى عليا حمزة؟ واش كنتفلى عليك اخويا توفيق؟ انا عمري كذبت عليك اخويا. كيفاش تجنيد اجباري؟ انا راه فايت لاجا صاحبي حمزة، توقع لا متقطع ولا والو، توقع لا مريض حمزة. خويا توفيق، انا وقف قدام داركم، جي دابا براسك وجي شوف بعيني. هاني جاي. ما تعطلش اخويا توفيق. يا حبيبي، انا جاي دابا نشوف واحد اجباري. voilà العشران، ها هي دابا دار توفيق، كنطلع عليها من دار جداتي. ها هو الشرجم، ها هو كاميرامان، شد اخويا التليفون. المهم العشران ها هي ورقة ما عرفنا ما غيجي، واش من هنا ولا من هنا. المهم حنا نتسناونا قدام الدار ونديرو براسنا اننا كنعيطو. كنبان مزيان، كنبان مزيان. كتاب. العشران ها الكاميرا فين غتبان. تحية لك اخويا ياسين. توفيق اسمح لنا منك اخويا، غنخرجوها منك. ها هي ورقة. سموحات توفيق. سموحات اخويا، حنا كنعيطوا لهم ما كيجيوش. ومع السلامة. انا كنعاود نعيط ليه دابا الدراري. ها هي الخط دايز. توفيق فينك اصاحبي؟ راني قدام الدار عندكم اصاحبي كنتسنى فيك، راه عندي ميدان. يلا توفيق اصاحبي، وين الورقة اصاحبي؟ صاحبي انا كنتفلى عليك اصاحبي. سيدي تجي تجبد وتقلب خو مع راسك صاحبي، كتفلى عليك انا صاحبي، راني هو انا كنتفلى عليك. لقيت واحد خرج لي. شوف عليك حمزة، والله تحشوم عليك حمزة، والله تحشوم عليك. ها كاميرا مان الدراري توفيق. توفيق. والله تحشوم عليك حمزة. فين السيري؟ انا ليا توفيق. تحية كاميرا مان توفيق. عرقان الدراري، عرقان عرقان. دخل عندك. هاني يا توفيق هاني. شو هذا يا توفيق. مبروك. ادم ياسين، مبروك على خويا توفيق. تقريبا قرب 1000 مشترك اليوم غادي تجيبها ان شاء الله. ان شاء الله. او عراك عراك الدراري. تخلع. كنشوف راسي l'âge، انا l'âge بعيد. شوف عشرة خلعناه ودابا غنمشيو ناكلو الحلوى. احتفالا بخويا توفيق مشكورين. حتى الوقت خليها souvenir. souvenir علقها في الحال. واش la famille خويا توفيق، كي جاك المقلب اخويا توفيق؟ المقلب كان ماشي غير مقلب، مقلب هذاك خلعه، خلعه فيها كل شيء. هذاك يطيح لك ال tension، يطيح لك السكر، لما كانش عندك السكر يدير لك السكر هذاك ديال التجنيد. المهم انا كنت اصلا التجنيد بحيدو من بالي، ولكن حيت انا اصلا فايت l'âge، مني دار ليه هو سميتو خلاني دخلني فيه الشك، قلت اوت هادو واقيلا احتاجوا الناس بزاف، donc يعيطوا على فوق من 25 عام. mais هاني يا خويا حمزة، تسنى ال prank ديالي انا غادي نخلعك ان شاء الله شي خلعه لا مثيل لها. وكنبغي نقول لكاع الناس شكرا بزاف، الناس اللي دعموني والناس اللي كيتفاعلوا معنا واللي كيقولنا كلمة زوينة، كاع الخوت كنبغي نشكرهم كاملين كاملين، وتحية كبيرة من عند خوكم توفيق مشكور. المهم العشران ال prank ها هو ف la chaîne ديالي، واللي بغى يشوف تتمة ديال الاحتفال غتلقاوه عند توفيق ف la chaîne ديالو. غنخلي لكم في صندوق الوصف lien ديال la vidéo اللي غادي يلوحو توفيق. كنتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم ونكون كنت خفيف ظريف عليكم. تهلاو في راسكم. توفيق شيخين مشكورين. داخل، شيخين داخل. واحد كاشيري.